ها؟ النيته صافية يصيد بالسلة فاسكر. عاش عاش. لا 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 والله حطها هنا، عارف يقولون صغيرة. ها؟ اقول العجيب صار 3 ايام يصيد الحمامة ما كان. ماكو كلش يابسة والله، يعني قبطين حتى الجمهور ما تطلع لي بيها، ما ادري هاي تاكل شنو ما ادري. اهلا اخي. مرتضى غزا الشط بحر. قول يا الله، قول يا الله، قول يا الله. اخذ مالتي بس مالتي. ها ابو اشمرها اشمرها، شد الكراسي. ايه. واحد يتابع جاب له كاميرا مليون. اوه صعب صعب تصيد اي شيء. حطه واحد. غير عايز حتى تصوير. لا. كل مقطع يحط. ما شاء الله صدق صراحة احسن اي شيء. لا لا عادي. هاي السيارة شنو انظلمت؟ لا ما ظلم، اكو استخدام من السفرات. الله انا انكسر خاطر عليها. هسه على الاقل غراض فارغة. هاي كراسي وين جواكم شنو؟ وينك واحد يطلع هسه جاي دخل نار قيله. وين اخليه؟ اذا ما دخلت نارجيله ما تصير. ليش؟ هسه راح نروح البحر وشوف دخل نارجيله شلون يصير. نروح عادي نكمل. ان شاء الله خير. ان شاء الله. ان شاء الله. شنو تتامل السمك؟ سمك شودر. يا الله ايه. باسكر، شعر خشن، يحاول شوي ارقى شوي. هذا اخونا سيف من عمي. يا بعد روحي نور. وجودكم ان شاء الله. سووا اجواء برا. وان شاء الله راح نبدي فيديو جديد، هاي اللي سويناه استوى ناخذه، راح نشوف شنو الصيد شنو الاجواء، وان شاء الله راح يكون صيد جميل وجودكم طبعا. خليكم ويا الفيديو اليوم اول يوم راح تستمتعون. حتى هذا يلعب حديد. والله هذا ابو علي عاش ايده على شو اسمه الباكر ترى. ها؟ يا ابو علي. ابو علي. علاوي علاوي. ابو علي. علاوي علاوي راح. بس شنو علاوي؟ إيه. دجاج. إيه. فد شيء. لا والله. والله. الف عافية. الله يعافيك ويهنيك وينطيك السمكة الزينة. رحم الله والديك. هاي بيد الله بعد، هاي مو بيد واحد. الله ذا كاتب لي رزق غير. اي والله. بسم الله ما خصك. الف عافية. انت خليت مرخصتك؟ بعد اسف البحر. ها؟ والله تعال قبل اقعد يا صاحبك. ماكو مرخصتك وهاي السوالف ها؟ لا. النوخذة مالتنا. ها. خوش طبخ؟ تعال طبخ البحر زين، كل زين. طبخ البحر بيدهن ما بيدهن. كل شيء تاكل. كله يشتغل. كله تاكل. ايه. ماكو ها مو حلو ها خاشوقه وها ما ادري شنو شطل والله. شوكه ما ادري شنو. عليك لاوات. مال اهل اليابسة. ها؟ معك كيلو. سلم كل شيء عندي. ها؟ المرق ها؟ المرق كملي. المرق. المرقه غير بيها بطلة زيت. شلون؟ المرقه بيها بطلة زيت. إيه؟ كل حظ زين باقي اللي لا مو هواي. مو هواي ولا. هاي بقى. ها كيف؟ هذا هي والتمن سوا. اي. هاي من هنا. اي بطلع. لا ولك ايش دعوه؟ ربع تقريبا. بس طيب البحر كل شيء يشتغل. لا. اللي بيه سكر ما يأثر. ما يموت. ما يموت. هذا يسمونه علاوي. صور صور. تصور انه هم مدير group وياك. انا هذا اللعيب. يقول انا عضلتي كبيرة ما اقدر اطلع من التصوير. اهلا اخي. مرتضى غزا الشط بحر. قول يا الله، قول يا الله، قول يا الله. ها؟ النيته صافية يصيد بالسلة فاسكر. لا ما في فاسكر. تعال تعال جاي يصور. تعال تعال صور نسيب تعال. اوقف، طاحت الحمامة. شيخ لا تصور وجوهنا، وجوهنا ملعوب خلقتها تدري. يا اخي ما يخالف، هو احلى شيء. ابن عمي. هلا. بعد قلبي. شلونك؟ حفظك الله. خيرنا يقول كنا قوقازي. شلون الحدايق؟ خير ونعمه بركة. غير غزية الشط بعد شتر من الله. صل على محمد يا معود، صل على محمد. صلواتنا. مرتضى هاي تختلف ها؟ هاي تختلف عن هاي. نفس الشيء. شوي صار. ها. كانت شمس ها؟ ما صدق شيء هنا. بالليل باردة. وبالنهار حار. بالنهار لازم الصيف. وين الربيان مالنا؟ خلص الربيان. الحداقة خلصت الربيان. شوفوا هذا اللعيبي والشمري. خلص الربيان. انا راح اروح اكو حج هنا. 3 ايام صار له قاعد يصيد لحمة ماكو. ها؟ يقول العجي صار 3 ايام يصيد لحمة ماكو. ماكو كلش يابسة. والله نحدي قبطين. حتى الجمهور ما تطلع لي بيها، ما ادري هاي تاكل شنو ما ادري. انه يصيد حمام؟ لا انا بصيد حمام انا حتى زمرونه ماكو. طشت ذاب مو ما كنا أيوة، بحر. يا طشت هم يا ريت يا طشت. الطشت مقدور عليه. هم يطلع لك بشيبي فافونه تطلع لك شيء. والله شوف السلة مالتك. ما شاء الله شوفوها متروسه. وين هي؟ السلة متروسه. ما ما شاء شوفوها متروسه بس هوا. والله صدق انت لو تبغى تنام احسن لك. والله حنروح انام احسن لي. والله ولا هاي الاذية انا اللي افكر اروح انام. والله هسه ما يكفي هسه دبتين هسه اقضها اللي في راسي وانام بعد ما ادري. إي والله. من هنا لحد ما نرجع. ها هي. يمتى يرجعوا؟ اليوم بالليل. بالليل يعني نصبح هناك. ان شاء الله. الله يسهل ان شاء الله. لا 6 اصلا قمارك. 6 امتى؟ 6 الفجر. يلا على اول. 8 يلا نوصل قمرك ساعتين. اي ساعتين من هناك يعني انا اوصل انا ولا 10 11. اي البيت. لا. لو انا ما ننزلها قصدك غراض؟ نزل غراض ما أنا وين مسافة ساعة يريد لي انا اوصل للمركز. اي اكثر اي ساعة. اذا عندك تاهو جايب تاهو لا ساعة. لا يا تاهو ميلت سنتافي عدته. سنتافي يا مدير. 2014. اما سوت بيها دقة مو طبيعية. ليه؟ اليوم اللي جانا بيه. ايه. طفى الشغط تشك تشك. همتنا كويت طاني هذا شو اسمه الشاحن ماله. من ال battery. اي قاعد ال battery قاعدة واحدة وما صار له 6 اشهر. دير بالك لا تزرق بالماي. ايه ازرق في الماي. لا ايش حدها؟ سويت فوق. صدق والله. والله ادق الباب عليه قلت اخوي اعطيني هذا البار مالك قلت له من ارجع ارجع شغلت بي وجهه. اي حلو هذا صدق. تبين هذا شو اسمه؟ ريق. ايه ما ادري. خاف ما يصير. ذيب هسه بركة الله يرزقه. هسه شوي خفت احسن. والله. ماكو ولا تعديل عندك؟ يطقني ما ادري ناعم اكو شيء. خف الثالثة. يا بتذب هسه تذب هسه. انا حالي حالك ذا مبطي. لا مشينا معاملة احنا. ها؟ معاملة من هالسريع مشينا. اي يمكن يعني انت اول يوم صدت. اي هو انا قلت من شنو صدت اول يوم؟ شو اسمه هذا فاسكر. فاسكر. هنا بعد وصدق ليها شو اسمه وياها برطامه. قالوا الحجي اشتغلنا ها؟ بعد واليومك. واليومك ها؟ بعد ماكو، ما قامت لي رايه. ان شاء الله ان شاء الله. شنو طلع طين؟ الوقت طلع لي طين هكذا. هاش ابو الروب. وين صافن؟ عليك ابو ايش بيك هسه انت عصب؟ يا اخي ما ادري حبوبي. المفروض صورة جداتك. ها؟ اي هسه صورين. يا صورك مرتضى؟ لا مرتضى جاي يصيد. انا هسه صور. ايوب. شيخ الله عزيزي. منور معدل. الله والديك. شنو شلون الصيد؟ لا نعم الحمد لله. شنو حصلت؟ والله فاسكرات. نعم كبار صغار هذا. لا زين. نعم الحمد لله. بعد روح. ها ابو الروض. شلون الاجواء؟ قواه الله والله الاجواء حلوة. قلبي. شنو صدق؟ هسه حاليا ماكو شيء بس شيء مراوح. ماكو فايده. 200. والساعة شنو طلعت؟ اريد لنا واحدة تكون قوية. بعدين. ها؟ يلا هاي بعدين لو هسه. خليه هسه. روح روح ذاك طلع له وحده روح. وين؟ احنا ندور سمك. ايوب خويا كان انت احكي الضمضم بيها ها؟ وين هي؟ ها؟ يقول صغيرونه ما في فايده. هاي ترى كذا مو هذا صيدنا. هاي العمالة الزينة يا بعد روحي يرحم اهلك. خزيتنا وفشلتنا ما شاء الله. صلى الله على محمد وآل محمد. شو اكفي؟ ايوه الفاسكرة سالفتها ما تفيد. عرفتي منا. عمادة هاي حمامة؟ لك واقفة. صلوات على محمد. سرير طلعها ماكو. هاي كبيرة. شو تريد؟ اليها؟ ها؟ بالعافية. بالي تونست. مر. هذا المن؟ هذا. هي. رحمة على والديك. ايوب. بعدين صار كل من واحد. واسطاتي يا اخويا. ابو الروض تريد بس هذا اجيب لك؟ انا ما مشتري. والله ما كم واحد؟ حياك الله. شنو؟ قطعت؟ ها اي والله قطعت. شنو شلون الصيد؟ نعمه الحمد لله. نعمه. وين هنا؟ فاسكرة ها؟ فاسكرة غير غير لكن شو اسمه يعني ثليلة تارسها ان شاء الله ها؟ ان شاء الله. وين ماكو ها؟ وين انا يا ريت. حجي قطعتها ها؟ حجي بيناتنا قطعتها ها؟ الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. الله والشكر. الله يرزقك. رزق الصيد خير من الله. خير الله ان شاء الله. الله يرزقك حجينا. عشت ايدك. هسه وقتك. اجيب هنا؟ اي عاش الشيخ. بس شوف لي هذا خاف يطق بي سمكة جاي تاكل بي. اي بالك عليه. يطق بي فاس كمان. ما شاء الله ما شاء الله. فاسكره. فاسكرة. صلوات على محمد. عاش عاش. لا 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 والله حطها هنا، ما في يقولون صغيرة. ماكو شيء صغير. هاي شوف. صلوات على محمد وآل الله محمد. يرزقك. الله يرزقك. اقول لك ايوب ما خلى سمجه ما خلاها. قطع البحر يقطع. شفناه نشف، حتى ماي ما خلينا بيه، بقى قليل. ماكو ماي ما. صرنا مجزر هسه. جزر. انا استوقعت انه ما ادري وجهي عدل ما ادري لا، بس شو اسوي لازم نوثق الرحلة، ولو انا ما وثقت شيء قليل شو اسوي؟ هذا الموجود. والله خير. والله نعمه من الله. انا اخذت شيء؟ شنو صدق؟ صدنا فاسكر، صدنا حمام، جيش. صدنا جيش، شو اسمه حمام عماني. هو انا الصح. ابو علي حبيبي الغالي. يقول نشفت الشط البحر. ما نشفته، هو ناشف من اصله. اي نعم. يعني ما صدق شيء؟ لا الحمد لله نحن خير من الله. كلهم مو 6 كيلو. لا لا 5 من 4. نعم نعم. حبيبي الغالي. شلون الاجواء؟ مرحبا، تمام okay. يا بعد عشت ايديكم على السفرة. انت العايش. هذا هنا صيدي، ما ادري بين ولا لا، هسه نزلن ونشوف. نشوف صيد ابن عمي، ابن عمي، انا ابن عمي ما صلوات على محمد. ما شاء الله. هاي اللنجة وهاي غرابنا وهاي الناس اللي موجودة. شنو؟ حاليا خلصت السفرة راح ننزل. اشوفكم بخير ان شاء الله، اشوفكم فيديو جديد.